لكي نحصل على هذه النتيجة. إذن أتمنى أن تكونوا قد لازلتم تتابعون الفيديو إلى النهاية، لأنه إن لم تتابعوا الفيديو إلى النهاية لن تتعلموا أي شيء بخصوص هذا البرنامج. هذه المشكلة أن الكثير لا يتابع الفيديو إلى النهاية ويريد التعلم. والله لن تتعلم أي شيء إذا لم تتابع الفيديوهات التعليمية إلى النهاية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا أصدقاء، معكم أخوكم إسماعيل على قناتكم ريمان أنيميشن. وفي هذا الجزء الثاني المتعلق بهذا الأنيميشن سنتابع القيام بمجموعة من الأعمال التحريكية المتعلقة بهذا الأنيميشن، بحيث سنتابع وسنستكمل ما قمنا به في الفيديو السابق الذي نشرته على القناة. إذن يا أصدقاء، هذا البرنامج هو برنامج كريتا، وهو برنامج مهم جدا لصنع الأنيميشن، وبرنامج أيضا جيد بالنسبة للرسم ولعملية التحريك. كما شاهدتم يا أصدقائي في الفيديو السابق، هذا النينجا قام بضرب هذا التنين، وبطبيعة الحال ذلك الفيديو هو مرتبط بخطاطة الأنيميشن. الآن يا أصدقاء سنتابع تصميم هذا الفيديو بحيث نقوم بجعله أنيميشن. إذا كما تلاحظون هنا لدينا الطبقات، وهذه الطبقة السفلى هي أسفل طبقة، هي الطبقة الموجودة فيها الخلفية. أما الطبقة التي فوقها فهي الطبقة الموجود فيها هذه الشخصية، وهي مرسومة بهذه الحركات. إذن في هذا الدرس يا أصدقاء سنتحدث عن الطبقات، وسنقوم أيضا بعملية تحريك هذا الأنيميشن من خلال القيام بعملية رسمه بدقة جيدة. نستمر يا أصدقاء. بالنسبة لهذه الطبقة هي أيضا الطبقة الموجودة فيها ذلك التنين وذلك النينجا. أيضا الطبقة التي تأتي فوقها هي الطبقة الموجود فيها ذلك النينجا، لكن يعني يظهر وكأنه يتحرك أو تتحرك فقط ثيابه. إذن في هذه الطبقة يا أصدقاء هنا النينجا فقط تتحرك ثيابه. عموما نستمر الآن، وقمت هنا بإنشاء طبقة أخرى. تمام يا أصدقاء. إذن الآن أصبحت لدينا 4 طبقات: طبقة الخلفية وطبقة التنين والنينجا، ثم الطبقة الثالثة هي الطبقة التي يتحرك فيها ذلك النينجا، تتحرك ثيابه، ثم الطبقة الرابعة هي الطبقة التي سنرسم فيها ذلك النينجا بحركات مختلفة بدقة جيدة. تمام يا أصدقاء. إذن هنا في هذه الطبقة قمت بعمل هذه الدائرة، وقمت يا أصدقاء بتثبيت تلك الفريم بأداة المربع ذو الطبقتين. ودائما ما كنت أشرح هذه المسألة في العديد من الفيديوهات. إذا كنت ترغب بتثبيت أي فريم ما عليك سوى الضغط ضغطة خفيفة في الخط الزمني، ثم تثبيت الفريم بأداة المربع ذو الطبقتين حتى يصبح لديك الكثير من الفريمات الفارغة. ثم أقوم بسحب هذه الفريمات والقيام بعملية كوبي، ثم عملية كولي، ثم سحب جميع هذه الفريمات، وأقوم هنا بعملية كوبي ثم عملية كولي، لكي أحصل على الكثير من الفريمات الفارغة التي يمكنني أن أرسم من خلالها. بالمناسبة يا أصدقاء، للقيام بعملية كوبي كولي فما عليكم يا أصدقاء سوى الضغط بالقلم الضوئي، لأنه يا أصدقاء أنا أرسم بالقلم الضوئي. إما أن تضغطوا على أحد الأزرار الموجودة لديكم، سواء الزر الذي في الأعلى أو الزر الذي في الأسفل كما أشرح لكم هنا. تمام يا أصدقائي. يعني أثناء سحب الخط الزمني ما عليكم سوى القيام بالضغط إما على الزر الذي في الأفق أو الزر الذي في الأسفل
من أجل القيام بعملية كوبي، ثم من أجل القيام بعملية كولي، وكأنكم ستقومون بعملية نسخ ملف. تمام يا أصدقاء؟ وإذا كنتم مثلا تقومون بعملية الرسم أو التحريك بالماوس، وهنا لا أنصح أن ترسموا بالماوس، لكن مثلا إذا كنتم تتدربون بالماوس فما عليكم سوى الضغط إما على الجانب الأيمن أو على الجانب الأيسر للماوس بعد القيام بسحب الخط الزمني. تمام يا أصدقاء؟ بهذه الطريقة، يعني أثناء سحب الخط الزمني هنا أضغط على القلم الضوئي، ثم أضغط على كوبي، ثم أضغط على بوست. يعني العملية سهلة. إذن هذه المسألة أصبحنا يعني تحدثنا عليها كثيرا وتحدثت عليها كثيرا، وهنا قمت بتوضيحها. الآن يا أصدقائي سنقوم بالعمليات التحريكية المتعلقة بهذا الأنيميشن. هنا أذهب إلى الطبقة الموجود فيها هذه الشخصية وأنظر ماذا أفعل. أذهب إلى الوضع الشفاف وأقوم بإزاحة الشفافية إلى حتى تصبح 20%. لماذا؟ لكي تظهر الطبقة بشكل شفاف، وحتى يتسنى لي في الطبقة العليا أن أقوم بإعادة الرسم. تمام يا أصدقاء؟ يعني الطبقة الموجود فيها ذلك النينجا وهو مرسوم بدقة غير جيدة، أقوم بوضع الشفافية من خلالها في ذلك المكان، ثم أذهب إلى الطبقة العليا لكي أقوم برسم ذلك النينجا بدقة جيدة. تمام يا أصدقاء؟ بهذه الطريقة، والفيديو فيه نوع من التسريع. إذن يا أصدقائي، إذا تابعت الفيديو إلى النهاية ستتعلم التحريك على هذا البرنامج، لأن الكثير من الأشخاص لا يتابعون الفيديو إلى النهاية، وبالتالي لن يتعلموا أي شيء. إذا أردت التعلم فتابع الفيديو إلى النهاية. إذن هنا نستمر في القيام بهذه العملية. إذن كما قلنا الطبقة الموجود فيها ذلك النينجا وهو مرسوم بدقة غير جيدة تساعدنا على أن نتصور الحركات. تمام يا أصدقاء؟ وقد سبق لي أن شرحت هذه المسألة في فيديو سابق مرتبط بتعلم التحريك على برنامج كريتا، سبق لي أن شرحت فيه هذه المسألة، وهو المتعلق بتقنية الهندسة، لأن هذه التقنية هي تسمى بتقنية الهندسة، يعني أنت ترسم حركات هندسية بشكل خربشات، لكنها خربشات متقنة كما يظهر لكم، ثم نقوم بإعادة إنشاء طبقة والقيام برسم ما قمنا بوضعه بطريقة جيدة. تمام يا أصدقائي؟ وهذه المسألة جميعها تسمى بالخطاطة. هناك من يقوم بعمل الخطاطة في ورق وتطبيقها على هذا البرنامج، وهناك من يقوم بعمل الخطاطة على هذا البرنامج وتطبيقها في البرنامج كما تشاهدون. إذا نستمر في القيام بهذه العمليات. هنا نقوم باحترام كل ما قام به هذا الشخص أو هذا النينجا، يعني جميع الحركات. نستمر في القيام بهذه العملية. الفيديو بطبيعة الحال فيه نوع من التسريع ويظهر بهذه الجودة أو بهذه الصيغة، لذلك أستسمح إذا لم تظهر يعني الأمور بشكل واضح أكثر. المهم هنا نستمر في القيام بهذه العمليات التحريكية مع ضرورة الحفاظ على نفس الشخصية. هذه المسألة الأساسية يا أصدقاء. إذا حافظت على نفس الشخصية، إذا حافظت على نفس المقاييس، إذا حافظت على نفس الألوان إلى غير ذلك، ستحصل على نتيجة أفضل. نستمر ونتابع. هنا قمت بتلوين ذلك التنين، لكن قبل ذلك يعني بعد أن قمت بتلوينه قمت بإزالة هذه الفريمات كما يظهر لكم. لماذا قمت بإزالة هذه الفريمات؟
لكي أقوم بالتلاعب بتلك الفريم التي فيها ذلك التنين بهذه الطريقة. أذهب إلى الفريم التي تليها، هنا أقوم بمحو هذا النينجا، ثم بعد ذلك يا أصدقاء أختار أداة المربع لأقوم بإزاحة هذا التنين بهذه الطريقة، وكأنه يعني بعد أن تعرض لتلك الضربة وكأنه الآن يسقط. يعني عوض أن نقوم برسم التنين كل مرة وهو يعني سيقوم بعملية السقوط، نقوم فقط باختيار تلك الفريم والتلاعب بها بهذه الطريقة. يعني فريم واحدة يا أصدقاء نقوم بالتلاعب بها، ونستمر بالقيام بهذه العملية إلى أن ننتهي منها. يعني المسألة سهلة يا أصدقاء، ما عليكم سوى الضغط في الخط الزمني ثم الذهاب إلى المربع والاستمرار بتلك الطريقة. إذن هنا في هذا المكان يا أصدقاء نقوم بحفظ العمل. تذكروا هذا المكان لكي نقوم بحفظ العمل كلما قمنا بإنشاء فريمات جديدة. يعني هنا كلما قمتم بإنشاء فريم قوموا بحفظ العمل. نقوم يا أصدقاء الآن بمتابعة عملية الرسم، وهنا نقوم برسم النينجا، يعني في تلك الحركات وفي تلك الوضعيات كما يظهر لكم. يعني نحترم كل شيء، كل ما قام به هذا النينجا. هنا قام يعني بالوقوف ثم بجمع يده، يعني جميع الحركات نقوم برسمها يا أصدقائي. هذه من ميزة يعني القيام بعملية تصور المشهد الذي تقومون به. هنا ذهبت إلى مكان التقطيع، ثم هنا سأعيد التقطيع من جديد. إذن هنا نقوم بعملية تقطيع هذه الفريم، ثم يا أصدقائي سأقوم بالتلاعب بهذه الفريم فقط من جديد، لأنه حينما رسمت النينجا بقية الحركات الأخرى المتعلقة بالتنين لم تكتمل بعد. لذلك هنا أقوم بمتابعة القيام بتحريك هذا التنين بهذه الطريقة. ثم بعد الانتهاء من عملية التقطيع نقوم بالذهاب إلى أداة التقطيع والضغط عليها مجددا حتى يذهب ذلك التأثير. تمام يا أصدقائي؟ إذا لقد شرحت مختلف هذه المسائل المتعلقة بالأدوات، شرحتها في الشرح المفصل للأدوات. أيضا يا أصدقائي في القناة هناك العديد من الفيديوهات المتعلقة بتعلم التحريك على برنامج كريتا، وستجدون فيها يعني في قوائم التشغيل، يعني إذا نزلتم إلى أسفل القناة ستجدون يعني قائمة للتشغيل فيها مجموعة من الدروس، وأتمنى أن تستفيدوا منها إن شاء الله. هنا يا أصدقائي لاحظوا جيدا، نذهب إلى هذه الفريم وأقوم يا أصدقائي بعملية محو فقط الجزء المتعلق بهذه الثياب، يعني ذلك القماش الذي يوجد في حزام ثيابه، وذلك القماش الذي يوجد في الحزام المتعلق بالرأس. تمام يا أصدقائي؟ أقوم فقط بمحو 2 فريم لكي أقوم بعملية إعادة رسم فقط القماش بهذه الطريقة. يعني عوض رسم الشخصية كاملة نقوم فقط برسم الأجزاء التي نرغب بتحريكها، وذلك حتى تظهر تلك الأجزاء وكأنها تتحرك، لأنه إن قمنا برسم الشخصية كاملة فالأمر لن يأتي جيدا وستتحرك الشخصية بطريقة غير جيدة. لذلك المسألة هنا يا أصدقائي المسألة سهلة، نقوم فقط بهذه الطريقة بمحو ورسم
تلك الأجزاء التي نرغب بتحريكها. إذن هنا قمت بإزالة مختلف الطبقات المتعلقة بتلك الشخصية، وهي مرسومة بدقة غير جيدة، يعني قمت بحذفها وتركت فقط هذه الطبقة الموجود فيها التنين وهو مرسوم بدقة جيدة، والطبقة الموجود فيها يعني كلا الشخصيتين هما مرسومة في طبقة واحدة، سواء التنين أو هذا النينجا. ثم أيضا تركت الطبقة الموجودة فيها الخلفية. هنا بطبيعة الحال أقوم بعملية التلوين، وهنا أقوم بتلوين الشخصية بالكامل، يعني احترام نفس الألوان من خلال أداة انتقاء الألوان لكي نحصل على هذه النتيجة. إذن أتمنى أن تكونوا قد لازلتم تتابعون الفيديو إلى النهاية، لأنه إن لم تتابعوا الفيديو إلى النهاية لن تتعلموا أي شيء بخصوص هذا البرنامج. هذه المشكلة أن الكثير لا يتابع الفيديو إلى النهاية ويريد التعلم. والله لن تتعلم أي شيء إذا لم تتابع الفيديوهات التعليمية إلى النهاية. هذا هو يعني المسألة المتعلقة بتعلم الأنيميشن. يعني لا يمكن أن نتصور أن تعمل فيديو في 5 دقائق أو دقيقتان وتتعلم منه شيء. لن تتعلم منه أي شيء. دائما ما أركز على متابعة الفيديو إلى النهاية، وأنتم أحرار يا أصدقائي، يعني تابعوا أو لا تتابعوا، يعني أنتم أحرار. المهم نستمر. هنا قمت بإنشاء طبقة، وهي طبقة سفلى أو طبقة دنيا. نقوم في هذه الطبقة يا أصدقاء برسم هذه الخلفية بهذه الطريقة. يعني هنا أقوم بتسريع الفيديو. يعني المسألة هنا أن الخلفية تأتي هي أسفل طبقة. دائما ما كنت أذكر هذه المسألة في العديد والكثير من الفيديوهات. الخلفية هي أسفل طبقة. وهنا يا أصدقائي أذهب إلى ذلك المكان أو وضع الشفافية، وأقوم بوضع الشفافية في تلك الطبقة التي قمت فيها بوضع تلك الخلفية، لكي أحصل على هذه النتيجة بهذه الطريقة، وكأن تلك الخلفية يعني تظهر وكأنها بعيدة، أو كأنها يعني المسافة بين الشخصية وبين التنين وبين هذه الخلفية هي مسافة بعيدة، حتى تظهر بطريقة جيدة وبهذه الطريقة. تمام يا أصدقائي؟ تمام. إذن هنا نذهب إلى المكان الذي وضعنا فيه الخلفية، وأذهب إلى الممحات وأقوم بمحو الخلفية. لماذا يا أصدقاء؟ لأننا هنا سنقوم بوضع لقطة جديدة. يعني الخلفية التي قمنا برسمها في البداية هي قمنا بتشكيلها كما يظهر لكم في تلك الفريم، وستستمر معنا تلك الخلفية إلى أن تظهر لقطة جديدة. هنا حينما ظهرت لقطة جديدة قمنا برسم خلفية أخرى مناسبة مع هذه اللقطة. يعني لا يعقل أن نقوم بجلب نفس اللقطة، نفس الفريم لنفس اللقطة. أتمنى أن يكون الشرح واضح. لا ينبغي أن نجلب نفس الفريم لنفس اللقطة، بل كل لقطة لها الفريم الخاص بها. هنا يا أصدقائي أقوم بعملية كوبي كولي لهذه الثلاث فريمات التي تتحرك فيها الثياب، لكي يعني أطيل من أمد اللقطة ولكي نحصل على لقطة متكاملة. لأنه لا يعقل أن نقوم فقط بعملية تحريك لتلك الثياب في 2 فريم أو 3 فريم، بل ينبغي أن تكون في 10 فريم أو 20 فريم بهذه الطريقة يا أصدقائي، حتى نحصل على حركات مستمرة. إذن يا أصدقائي أتمنى أن تكونوا قد شاهدتم الفيديو إلى النهاية، وقد تابعتم هذا العمل، كيفية عمل أنيميشن على برنامج كريتا، ونلتقي في درس آخر. وإذا كان لديكم أي سؤال اتركوه في التعليقات،
وأتمنى أن تستفيدوا من هذه الأعمال وهذه الفيديوهات المتعلقة بتعلم التحريك، ونلتقي في فيديو آخر إن شاء الله، ورمضان مبارك كريم.